ازيكم؟ هنكمل مع بعض سلسلة ازاي ان احنا بنستقبل كلمة شهر رمضان الكريم، وازاي كلمة رمضان او شهر رمضان الكريم ايه الحاجات اللي بتخطر في بالنا. من ضمن الحاجات اللي بتخطر في بالنا اول لما نسمع اسم شهر رمضان الكريم ان هو شهر، ان هو ليه مقدار، ان هم 30 يوم، فبنحاول قدر المستطاع ان احنا نبذل اقصى طاقة عندنا في التقرب لله وعمل الخيرات. كذلك كل حاجة في حياتنا، كل حاجة في حياتنا ليها مقدار، ليها فترة معينة. الفرح ليه فترة معينة، الحزن ليه فترة معينة. ايا ما كانت المشكلة او الحياة صعبة فهي فترة في حياتنا مش كل حياتنا. فلو اتعاملنا مع الحاجات اللي بتيجي في حياتنا على اساس ان هي ليها مقدار، ده هيعمل لنا توازن في حياتنا كلها. لما هنفرح بتوازن، ولما هنزعل بتوازن. ولو في موقف ضايقنا فهنبقى متوازنين فيه، فاهمين ان ده موقف وهيعدي، وفاهمين ان دي حالة وهتعدي، وفاهمين ان ده جزء من حياتي مش كل حياتي. وبالتالي لو انا بتعامل مع كل حاجة بان هي ليها مقدار وربنا بعتها لي لسبب عشان اتعلم منه، اعرف عن نفسي اكتر، اعرف اطور من نفسي اكتر، اعرف عن الناس اللي حواليا، اعرف الناس اللي حواليا كويسين ولا وحشين، طب ابعد مين، طب اقرب مين، اعرف عن نفسي قدراتي ايه، امكانياتي ايه. وبالتالي تعاملي مع كل حاجة في حياتي بان هي ليها مقدار، ده هيخليني استقبل اي موقف في حياتي بمنتهى التوازن. عايزة اسمع منكم انتوا كمان بتقدروا تستقبلوا الحاجات اللي بتحصل لكم في حياتكم ازاي. فكرة ان شهر رمضان هو شهر ليه مقدار، هل بتفعلوها في بقية الحاجات في حياتكم ولا لا؟ ان كل حاجة ليها مقدار ولا لا؟ عايزة اسمع منكم. وكانت معاكم لايف كوتش شيماء حزة، اشوفكم على خير.